Fourier. Il y a Pépé. Oulolo, oulolo, goal. Oulolo, goal. أول لمنتخب كوت ديفوار. يا سلام على اللعبة من فرانكيسي، يفتح مجال التسجيل لمنتخب كوت ديفوار بلعبة رائعة جدا عن طريق بيبي، صنع الفارق على الجهة الراسية وجول، الراسية وجول، الراسية وجول ثاني لمنتخب كوت ديفوار. ليس هناك وضعية تسلل، راسية وجول ثاني من قبل إبراهيم سانغاري في الدقيقة 44، هدفا لصفر للمنتخب الإيفواري أمام المنتخب الجزائري.